سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أياما تدعوا فله أسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا في الملك ولا شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره وتكبيرا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الله يا كريم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفناء حي على الفناء الله أكبر الله أكبر
لا يا معشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. رؤيا أبي هريرة رضي الله أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة بأنشط والإمام يخطب فقد لغت. أنشط أسمع وأذيع رحمكم الله. أنشط أسمع وأذيع رحمكم الله. أنشط أسمع وأذيع لأنكم ترحمون. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم قوم الإسلام من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وانشرهم على معاني الدين. يا رب اختم لنا من كامل الخير، ويا خير الناشرين لهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر.
اللهم صل وسلم وزد وانعم وتفضل وبارك بزلالك وكمالك على سيد عبادك واصرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل وصحبه وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله